وسهلا بيكم في قناتي تشاينا ميد ايزي الصين حلوة. النهاردة عايز اتكلم معاك لو انت واحد ما عندكش اي فكرة عن استيراد التصدير، ازاي تبدأ وتعمل ايه وتاخد الخطوات ازاي. اول حاجة عايزين نتكلم عنها ان احنا نحدد الخطة بتاعتنا عشان اشتغل في المجال ازاي. في خطوات محددة احنا هنتكلم فيها. لو انت عايز تبدأ في شغل استيراد التصدير هقولك في 5 خطوات، ايه الخطوات بالظبط اللي انت تعملها عشان تشتغل في المجال ده وتبقى بروفيشنال ان شاء الله مع الوقت. اول خطوة انك انت تدور على منتج يكون مناسب انك تبدأ تشتغل فيه. المنتج ده ما تاخدش الامور بسهولة او سمعت من شخص ان الحاجة الفلانية بتمشي او كده، لا، انت تدرس السوق كويس جدا، تعمل دراسة للسوق تسويقية، تشوف المنتج المناسب اللي انت تقدر تشتغل فيه. المنتج المناسب لشخص تاني مش بالضرورة يكون المنتج المناسب ليك انك انت تعمل فيه شغل كويس. ممكن جدا شخص بيشتغل في منتج معين يكون عنده علاقات، خبرة معينة بتؤهله لكده، فانت محتاج تشوف انت الوسط بتاعك في علاقات مع ناس بتشتغل في مجال ايه، في عندك خبرة في مجال ايه، وتاخد المنتج من الحاجة اللي انت اوريدي موجود فيها وعندك الخبرة والقدرة انك تشتغل فيها. يعني مثلا ما تبقاش انت راجل مثلا رياضي او بتشتغل عندك جيم وكده وبعدين تقول لي انا عايز اغير النشاط وعايز استورد، فتعال استورد ادوات منزلية. انت راجل رياضي عندك علاقات في المجال، اشتغل في الحاجة اللي انت تعرفها وهات حاجات منتجات في شبكة العلاقات اللي حواليك اللي انت تعرفها. انت تعرف ناس كتير في المجال تقدر تجيب حاجة تنفعهم، مستلزمات الرياضية، الملابس الرياضية، حاجة مناسبة للموضوع. او العكس، تكون انت مثلا ربة منزل وعايزة تجيبي مكملات غذائية للناس اللي بتلعب كمال أجسام، دي حاجة مش منطقية. فلازم تختار المنتج اللي انت تعرف فعلا تشتغل فيه، تفهم سوقه او تعرف عندك علاقات كويسة فيه. ودي اتكلمنا عنها في فيديو سابق، هنخليكم تبصوا عليه ان شاء الله لو انتوا ما شفتوهوش، هيبقى موجود اللينك بتاعه في الشاشة. خطوة هتعملها انك بعد ما اخترت المنتج انك تدور بقى مصدر المنتج ده ايه. يعني تدور مثلا لو انت بتعرف تبحث بنفسك على الانترنت، هتدور على علي بابا او ميد ان تشاينا، دي مواقع معروفة جدا للمصادر في الصين، او على مواقع تانية اذا كنت انت بتدور على حاجة في بلد غير الصين. لو انت بقى ما بتدورش على الانترنت بنفسك، توكل حد موجود في البلد اللي فيها مصدر البضاعة بتاعتك انه يعمل البحث ده. يعني في الصين مثلا في مكاتب شغلتها ايجاد المصادر، شغلتها السورسينج، دول في ناس منهم تقدر انت تتواصل معاهم ويدلوك على مصدر المنتج اللي انت عايزه. المصادر دي كمان لازم تاخد بالك انها في منها انواع، يعني في مثلا حجم شغل معين يستحق انك انت تدور على المصنع بتاع المنتج بتاعك وتتعامل معاه مباشرة بكمية كبيرة. وفي شغل تاني ما بيبقاش مصدره بالنسبة لك هو المصانع، ممكن يبقى سوق تجاري متخصص مثلا في المجال ده، وده موجود طبعا في الصين على سبيل المثال. مراكز تجارية متخصصة لكل نوع من الأنشطة وفي تجارة الجملة. يعني في مثلا في مدينة جوانزو مركز أو سنتر، كل المحلات اللي فيه بتبيع منتجات ومستلزمات الرياضة فقط لا غير. حاجة تاني للعب الأطفال بس، منطقة كاملة، سوق كامل للعب الأطفال، سوق للملابس، وهكذا. يعني كل نشاط ليه مكان في المصادر. لو انت كمان في وقت تاني يعني ومفيش ظروف تمنعك تروح الصين، انك انت هتنزل تلف بنفسك في السوق المتخصص المناسب لشغلك. وإذا قدرت طبعا تجمع بين المصادر دي أو تعرف الأسعار من أكتر من مصدر وتعمل مقارنة، تختار أفضلهم في السعر وفي الجودة، ده يبقى أحسن حاجة ممكنة في موضوع المصادر. خلاص حددت المنتج ولقيت المصادر، الخطوة التالتة هتحسب تكاليف منتجك عشان تعرف تسعرها في السوق. ازاي بتتحسب التكاليف؟ عندك سعر اللي انت جبته من المصدر بتاعك ده، خلاص ده تكلفة المنتج في بلده، في الصين مثلا سعر المنتج كذا. ايه اللي بيتضاف بعد كده؟ بيتضاف تكاليف الشحن والمصاريف والإجراءات في هناك في البلد التصدير اللي بتبعت لك المنتج، وبيتضاف المصاريف اللي في بلدك انت، جمارك وضرائب ونقل داخلي لغاية ما البضاعة توصل لك لغاية مخزنك. تمام، جمعت المعلومات دي وحسبتها، هتعرف المنتج تكلفته كام
وهتعرف انت محتاج راس مال كام وتجهز فلوسك عشان تبدأ تنفذ الخطوة دي. وفي نفس الوقت عرفت تكلفة المنتج بالكامل لغاية ما يبقى في مخزنك، عايز تشوف هامش الربح اللي انت هتحطه وتسعر السعر كمان بتاع العميل اللي هتقدر تبيع بيه، وتعمل تيست للسعر اللي انت حسبته ده، هل هو هينفع يتنافس مع الآخرين اللي في السوق ولا مش هينفع، وتشوف هل هو مقبول للعميل ولا مش مقبول. وساعتها لما تعرف ان السعر اوكي ومقبول والمنتج خلاص درسناه بالكامل، هتدخل بقى على الخطوة اللي بعدها. اخترنا المنتج، لقينا المصادر، وسعرنا سعر المنتج اللي هنشتغل بيه. دلوقتي الخطوة الرابعة معايا أهم خطوة في عملية الاستيراد من الخارج وخصوصا من الصين، لازم تبقى مركز فيها كويس أوي أوي أوي. كتير بتسأل ايه هي الضمانات عشان البضاعة اللي انا عايزها توصل زي ما انا طلبتها وزي ما انا عايزها. هي دي بقى الخطوة الرابعة، انك تلاقي بيزنس بارتنر في الصين، شريك تجاري ليك، يعني يقوم عنك بالاعمال اللي انت محتاجها، اجراءات ضمان الجودة، فحص البضاعة، عدد وجودة ومواصفات كاملة زي ما انت طلبتها. الرابعة دي زي ما قلنا هي أهم خطوة في موضوع الاستيراد من الخارج، انك تضمن المنتج اللي انت جايبه انه يكون مطابق للمواصفات اللي انت حاططها، من حيث الكمية تبقى هي الكمية اللي مطلوبة مظبوطة استلمناها، المواصفات، تحقيق الشروط بتاعة الجمارك في بلدك من ناحية الأوراق المظبوطة اللي مطلوبة في الجمرك، من ناحية البيانات اللي مكتوبة حتى على الكرتونة، دي حاجات مهمة في القوانين بتاعة الجمارك. من ناحية كمان جودة المنتج نفسه انه مطابق للمواصفات اللي انت شايفها على الانترنت، ما تبقاش شايف حاجة بجودة معينة ويجيلك حاجة اقل. وانا عندي قصص وتجارب كتير في الموضوع ده، هنبقى نحكي لكم فيها عنها في حلقة تاني، عن ذكرياتي في الشغل مع الصين والمواقف الطريفة والكوميدية اللي حصلت معايا في الشغل والمقالب اللي حصلت في استلام البضاعة. مين هو الشريك التجاري ده ولا ازاي؟ لا دي حاجة سهلة جدا جدا، في مكاتب كتير عربية، انا طبعا بكلم باللغة العربية فبكلم العرب بصفة عامة، في مكاتب كتير عربية موجودة في الصين، تقدر تتعامل مع اي حد منهم تثق فيه او تعرفه، وان شاء الله هيقوم عنك بالاجراءات دي كلها، اللي هي فحص البضاعة، استخراج الاوراق والمستندات، التأكد من مطابقة البضاعة لشروط الجمارك في بلدك، استخراج الشهادات الجودة إذا كانت مطلوبة، وكل المواضيع دي، واختيار شركة الشحن المناسبة والإشراف على الشحن وعد البضائع وضبطها في الحاوية. الخطوة الخامسة وهي آخر خطوة هتاخدها في مرحلة الاستيراد، وبعد كده في خطوات طبعا تانية في مجال بقى تبيع البضاعة ازاي. الخطوة الخامسة ايه هي؟ الخطوة الخامسة انك تختار وسيلة الشحن المناسبة لمنتجك. انت هتشحن شغل بكم كبير جدا، فيبقى هتشحن حاوية كاملة بالبحر، هتشحن بضاعة حجمها صغير وحساسة فهتشحن شحن جوي، أو الطريقة اللي ممكن أي حد من المبتدئين ممكن يحتاجها في الأول، اللي هي إن حد تاني يشحن لك شحن من الباب للباب ويوفر عليك كل الإجراءات بتاعة الشحن والجمارك والمواضيع القانونية، ويوصل لك البضاعة بتاعتك من الباب للباب، ودول متوفرين. بس تاخد بالك من حاجة، الشحن من الباب للباب ده مش كل واحد بيشتغل بيشحن كل انواع البضائع. الشحن من الباب للباب محتاج انك انت البضاعة بتاعتك تشوف مين المتخصص فيها اللي بيجيبها. يعني لو انت هتجيب احذية ما ينفعش تجيبها مع لوازم بنا وعدد، لو انت هتجيب ملابس ما ينفعش تجيبها مع ادوات منزلية. وبكده احنا خلاص اخترنا الوسيلة المناسبة للشحن اللي تناسب منتجنا وتناسب ظروفنا وتناسب الميزانية بتاعتنا. كده الخمس خطوات اللي اتكلمنا عنهم خلصوا. فاضل نصيحة، النصيحة انك انت تاخد موضوع بجدية جدا من يوم ما نفذت الاوردر، وما تستناش البضاعة تيجي تبتدي تعمل شغلك على الاونلاين وتوجد العملاء على الواقع. تبحث عن العميل قبل البضاعة ما توصلك. استنى شوية، رايح فين؟ ما تقفلش الفيديو غير لما تعمل سبسكرايب ولايك وشير وتفعل زر الجرس. سلام.